بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. درت لوليداتي هذا ال beignet، جاني روعة، وصفة مضمونة سهلة، ما تديش الوقت، في نص ساعة وجدت كلش، جا روعة هذا ال beignet. نعطيكم هذه الوصفة، اعتمدوها هذه الوصفة، روعة روعة، إن شاء الله ينجح لكم من أول مرة. عندنا زوج بيضات، ملعقة كبيرة خميرة خبز، 2 ملعقة سكر، وقليل من بشر البرتقال أو vanille. نضيفوا لهم كأس كبير دافي حليب، تدفوه مليح مع نص كاس ماء دافي، تبدي تنشفي بالفرينة. هذه هي الوصفة، سهلة مهلة. ديري قرصة ملح مع الفرينة، تحسي على عجينة تكون لينة متوسطة. ضيفي لهم 2 ملاعق مارغرين أو زبدة يكونوا كبار، وتدخليها فيه مليح، تعجنيها وتخليها ترتاح لمدة 10 دقائق. بعد ما ارتاحت 10 دقائق نجو نشكلوا les beignets تاعنا. السمك ديروه متوسط، ماهوش رقيق ماهوش خشين. الاشكال كما تحبوا نتوما، ديروا مربعات، انا درت مربعات، مستطيلات، مثلثات. خلوهم يرتاحوا ايضا بعد ما تخدموهم واحد ربع ساعة، ومن بعد قلوهم على نار متوسطه باش يطيبوا مليح من داخل وما يجوش معجنين ويجوا فارغين. شوفوا الله يبارك جاو روعه. هاكم تشوفوا بعينيكم. هذه الوصفة اعتمدوها، خفيفة وبنينه. جربوها ان شاء الله وان شاء الله تعجبكم. اشتركوا في قناتي ودعموني، راح نمد لكم افكار بزاف، راح نمد لكم وصفات رائعين مبتكره. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.